صريح. لا لا، صريحه، تبارك الله عليك، والله الا ما شاء الله عليك. واخا، انت منين في المغرب؟ وتزاديت في الدار البيضاء وعشت في الدار البيضاء 12 عام. ما سمعتكش مزيان، منين في المغرب؟ قلت لك انا اصلي من الرباط، رباطيه، ولكن تزاديت في الدار البيضاء وعشت في الدار البيضاء 12 عام. تبارك الله. ودابا انت حاليا اش كدير، اش كتخدمي؟ انا maître d'hôtel. اش داكشي؟ maître d'hôtel. يعني اش داكشي، اش كاين؟ maître d'hôtel بحال تقول gérant ديال les restaurations ولا gérant ديال brasserie ولا شي حاجة، ولا شافه ديال السربايه. هاكاك، واخا. mais غير فاش يكونوا l'événementiel، زعما كاين شي عرس، شي عرضه، شي عيد ميلاد، شي. تبارك الله، مزيان. يعني ماشي كل، تنختار النهار ديالي. قولي لي، الشراب ما كتشربيش؟ الا كان شي occasion ولا شي حاجة تطرا، مرة مرة تطرا. لا كان شي عيد ميلاد، لا كان شي حفلة، لا كان شي عرس ولا شي حاجة، ça arrive. ولكن خصها تكون باردة، ياك؟ pétillante. Pétillante يعني؟ يعني gazeuse يعني. تكون والماس. بحال والماس. على كاين الشراب اللي بحال والماس؟ اه، كاين. وكيدير وبنين كيدير؟ بحال التفاح، التفاح هو فيه الغاز. هاكا، مزيان. ويعني مثلا كانت المناسبة وطحتي في شي قرعه، كتقرقريها كلها ولا شنو؟ لا. شحال، نصها، الربع؟ ايوا ça dépend، الا كانت الجو زوين، الناس مزيانين، السهرة زوينة مع العائلة، ماشي مع الله يستر ولا شي حاجة، علاش لا؟ مع العائلة كيكون الوالدة والوالد؟ لا. شكون في العائله؟ الخال؟ الا كان الوالدة والوالد متخبيه بحال العراسات ديال المغرب، في العائله، شكون العائله، شكون؟ لا، ولكن قلتي هي بحال زعما كي لا كان الوالدة والوالد، قلت لك بحال في العراسات في القاعة ما كاين غير اتاي، ولكن في ال parking كاين تبارك الله. هكاك، ايوا فيها خير، خير خير ان شاء الله. واخا، وهذا الراجل اللي باغا تزوجي بيه شحال خاص يكون في عمره؟ قلت لك خاص يكون من بين 54، non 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 non، 45 ولا 40 حتى ل 55، ولكن كنا ال 55 ديالنا حنا ديال الاوروبيين، ماشي ديال البلاد، ماشي الكرش ها هو. يكون باقي شاد في راسو. voilà، مهلي في راسو. ما تبغيش الكرش ولا؟ ماشي ما بغيتش الكرش، كرش زوينة تكا عليها بحال ديالك تبارك الله، صلع نبيع لك السي الفقيه، تكا عليها في الليل تحس براسك واحد المخيده زوينة سخونة، هادي ماشي مشكل، ولكن يكون العقلية ديالو بحال هكا، زعما كي يكون واخا عنده الكريشه يكون عنده الحماسية. واش داك تمثلي بيا انايا؟ درتيني مثال انا، اكزومبليني انا، اش تدخلني في الهضرة بيا كريشتك؟ Ton exemple زوين، ton exemple مالو غزيول، صافي راه عندك الحماسية وعندك هذيك القوة وهذاك التخرميس، ولكن وعندك تبارك الله صلع فيهم ولا الدار اللي مهليه فيك، تشوف. شي كعشاتها ليا. لا حاشا حاشا، ما نقدرش ندير لك j'aime مني تنهضر معاك، ما نقدر ندير لك j'aime. واخا، ماشي مشكل، في ميزان الحسنات. قولي لي، صافي. انت عندك شي شروط في الراجل؟ يكون اكبر مني، طول مني، طول عليا. اييه. ويكون عارف اش يدير. يكون عارف اش كيدير، واخا. ويكون خدام على راسو، زعما ماشي يتسنى شي وحده تصرف عليه. واخا، شكون اللي مهتم بهاد البركه؟ الله يجازيكم بخير، يكتب ليا مهتم بها، شي ولد الناس يكون ما بين 60 و 70. اويلي على 60 و 70، اويلي. شحال قلتي لي؟ اويلي. 50. قلت لك 45 حتى maximum 55. 50 55. 45. 45 55، ياك؟ خلينا نشوف هاد السيد هذا، نشوف. الله يرحم الوالدين. ما والدينا والديك، الله يكبر خير بك، الله يكثر خيرك. ها هو واحد السيد هو. درت بكلامك، الله يرحم والديك. انت تتشوفي في ال live غتبقاي تصدعي لي راسي. ها هو واحد السيد غيجي معاك هو هذاك. السلام عليكم. الو كروكوديل. لا لا خويا، ما بغيتهاش. لا لا خويا، كبيرة هذه. انت وجهك هذاك اللي في profil ولا؟ هي وجهي. تبارك الله وجهه. قلت تبارك الله. قلنا لا. قلنا تبارك الله. تا عمو stage ك فيه 70 عام، عمو stage ك فيه 70 عام، عاش مازال في مازال غادي. عاود هاد السيدة راه باغا شي ولد الناس ما بين 45 و 55. شكون اللي عنده ما بين 45 و 55؟ ما يكونش في المغرب، ياك؟ واخا يكون في المغرب، يكون مضمون، ça veut dire يكون عنده déjà الفيزا ولا عنده déjà تيجي لاوروبا déjà، ولا كاين déjà في اوروبا ولا شي حاجة هكا. ولا ما كانش عنده الاوراق؟ خاصو يكون عنده. انا نمشي للمغرب، انا نمشي نعيش في المغرب. ياك؟ اه. واش بغا يدير بك؟ اش بغا يدير بيا؟ كيفاش بغا يدير بيا؟ هو راه خصو يمشي يخرج، يمشي يعيش برا، يعيش مع السيدة اللي بغا يتزوج يمكن بها. باغي في المغرب، ولكن باغي واحد ال mentalité جديدة على بلاد المغرب، الله اعلم. انا نشوف هذا السيد هذا. تفضل اخويا، تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. ايوا هضر، يلا كنتي تقول طلعني، هضر. كنحشم. مسكين. ويلي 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 ويلي، كيحشم. يعطيك الدل. هبط. كتحشم من نيتك، كتحشم ولا؟ نشوفوا هذا السيد هذا، شكون اللي عنده ما بين 45 و 50 ومهتم بيتزوج باعتماد؟ 55 مهتم باعتماد، عندها 51 عام. اويلي عندي 50 عام، الله يهديك. شحال عندك؟ 50، ولكن عندي واحد ال mentalité ديال 30. 50 51 بحال بحال تاتي. لا لا لا، واحد بزاف. بحال بحال تاتي، الله يهديك، الله يجيب على الصحة والسلامة. عام زايد ناقص بحال بحال. امين. ماشي مشكل. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير سيدي؟ بخير؟ سي الفقيه، صح عليك، ما خصهاش واحد يتربيها. نعم. ما خصهاش واحد تربيه. لا عندي شنو باش نضرب، عندي اللي تنضرب. لا تربي مشي تنضرب. لا عندي اللي ربيها، عندي المشاش، عندي وليدات، الحمد parce que لله. كيطلبي في ما عندي ما نربي، انا باغا ندير الخاطر للميمه. هبط اخويا، راه حتى راه غتكبر وغتشرف، زعما انت غتبقى صغير، راه كنا غنشرفوا، واي واحد من حقه يتزوج. ربي ما قالش لنا الزواج عنده سن، ما عاد تكون عاقل وتكون بالغ، جوج الحوايج. اللي مهتم بهاد السيدة. يكون عنده ما بين 45 و 55، مهتم. طلعني واخا، تفضل اخويا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، بخير. اخويا الفقيه، انا ما حسبتش غادي تطلعني، خليني نلبس غير التريكو ديالي vite fait، انا معاك. شحال في عمرك صاحبي؟ عندي اسيدي 42. الزيد؟ زايد اسيدي في 83. صبر، فين هو التريكو هذا صاحبي؟ كان انا عم الوقت حسب ليش غتطلعني ولا حسب غتطلعني. Voilà، ها هو. Déjà il est en colocation. لا، حيت كنت غادي نرقد وما كنتش ناوي كاع تطلعني كاع. لا، ولكن ça veut dire عايش مع صحابك يعني. صيفط لي الكاميرا ودا اخويا. تفضل. اهلا وسهلا. كي داير اخويا، بخير؟ Ça va، بخير، هانيه. الله يكبر بك خويا، بارك الله فيك. شوف، انا كنت باغي نتفلس، وقيلا هاد السيدة غنتفلس على يديها. اش بان لك اختي؟ Ça veut dire quoi نتفلس؟ تفلس ça veut dire تخرجيني للطريق. انا ما تنشرب ما والو، بصح كنت كنتمنى شي وحده تجرني معاها للطريق. اش بان لك؟ لا خويا، انا ما تنشرب لا والو، يلاه. وانا هديت. عاد دابا قلتي للفقيه كتشربي. كنت. عاد دابا قلتي للفقيه كتشربي. لا، مرة مره. ومرة مرة انا دانا جرني معاك مرة مرة. ولكن ما باغيش نجر. شوفي، انا منك ما نطلق، سوا تديني تخرجيني للطريق باغا اللي سوا ما غننزلش من هاد ال live هذا. اش بان لك؟ انا باغا اللي يرجعني الطريق، ماشي اللي لا، انا بغيت اللي يخرجني. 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 الطريق، ماشي اللي لا، انا بغيت اللي ما يخرجني. بغاش. لا والو، ما فيهاش، لا ما ندفعكش، ما فيهاش. اه اوهو. اوهو، انا اوهو. اليوم شوفي، اليوم تخرجي لي الطريق، والله ما نتفك معاك. والله ما غنخرج. ايوا يلا، ايوا sinon غادي نديو نشوف. واش انا طلعت؟ Sinon غادي نديو نتعصبوا انا وياك، باش ما نضربوا باكية نضربوا ربعه الباكيات. اش بان لك؟ اسكت اسكت. اشنو؟ واش انا طلعت مع السي الفقيه باش نرضي ماما، باش تعطيني اتساع تبسع مني شويه. ماماك نرضيوها، نجيبوا لها كتف ديال شي خروف يكون هو هذاك مزند، هو هذاك زوين، ما تخافيش، على حسابي هذاك، الدنيا هانيه. اش بان لك؟ اش بان لك؟ نجيبوا لها الكتف ونسكتوها، الدنيا هانيه، ما عنديش مشكل. تبين إيوا. عليك وجدي. ها؟ باين عليك وجدي، لا؟ واه، انا وجدي. ما عندي مع وجاده. ايوا تقدي الوجاده، الله يهديك، الله يهديك، تقدي الوجاده، الله يهديك يا ودي، راك غادي تشري لعب على والو. واخا ديري قضية نتزوجوا، ولكن نتزوج مرة ثانيه. هبط يا وجه الركبه، هبط هبط، هبطي تتيا، هبطوا عليا بجوجكم. بغيت لكم علي مومن وبغيت لكم العاقر وغطيطة، وبغيت ايامكم الاخرى دوزوها في السانطرا ديال القنيطره.